شنو يا هذا؟ مواصي على غاز؟ لا. امي مات وياك مدوح، ايش عندك هنا؟ هذا عبد الحي قال مراد مشتري سمك، فقلنا خلينا نجي نتعشى يمك ونروح. شنو شو زين؟ لا. هذا وجهك؟ لا طيز ابوي. وانت لمن قلمي ما مشتري سمك؟ هسه شي خلصنا منه؟ شو تسوي له؟ غير يشتم الريحة وجهه. مراد شنو والله عيب عليك مشتري سمك وما تعزمنا، مو شنو كل ما اشتري سمك اعزمكم؟ ما خلص السمك، احنا تعشينا ورحنا. اقعد هسه راح اصب لكم شاي. وشلون شاي اصل البارحة اشتريت الله كلك الكيلو ب5000. ما انت ما اشتريت لك سمكة وتعشيت بيها. مراد شنو صدق تحكي؟ كان منين الفلوس اني؟ ما شنو السالفة؟ كانت مشتغل خلفه ما طابوق. ما انا لو عند فلوسك حتى معرض ما سيارة اشتريت الله وكيلك، يعني تطلع لك بيتين ثلاثة يطق لك فد مليون مليونين. شنو القضية؟ هو انا اشتغل خلفه ما طابوق. خاب مات وانت غير تقرب كرف فلوس تدري بروحك لو لا؟ خاب مراد شو اشتغل؟ هو انا كاحد الله وكيلك ابو المبيرات بعده يطلبني ما منطي، هذا ابو الملابس ذاك يوم اخذت منه تراك لابني وبعدنا ما فيهم يطلبني 17 مدري ايش قد، وذا كذب يسأل عبد الحي. صحيح عبد الحي؟ والله يا مراد انا ليش اكذب عليك، يعني حتى هذا ابو المخضر يطلبنا، يعني قام ما يمر من شارعنا خاف هذا يلقف ابو المخضر ويقول له يا بقول له انت ما تعطيه فلوسه، يقول له ما عندي ويكذب وعنده وما يعطي نايم عليه. ما تصدق والله ما ندايني فد مليونين ثلاثة هيك في الشهر هيك وطك اياهن. اي ما انا عندي المصرف مال خالتك. خاب مراد صدق تحكي؟ وانا حفاظات ما عاد اشتري لابني، المجرى مالتنا طايقة صار اسبوع ما مسويها، لو تريد نداينك فلوس منين لاني؟ يلا يا وليد امشونا، هذا مراد راح يقطنا، عود احنا ردنا نقطة بسمكات طلع هو راح يقطنا. مراد مرت الثانية لا تعيدها هاي، ترى انا ما اتحمل شقة. خوش وداعتك هاي اللزقة اللي بخدي اشتريتها بالدين، بعد لا تعيدها خوش. يلا باي. تهي بهي جايني مراد راسه كنا شبانه 13 يجي قطني. والاشتراك في القناة تشجيعا لنا، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو.